النصابة اللي غادي نتكلموا عليهم في هذا الفيديو كيتسماو صحاب الكنز ولا سواسة نسبة لمنطقة سوس، حيت هي أول منطقة ظهر فيها هذا النوع د النصب. وكاين شي مناطق أخرى بحال زاكورة وتينغير وجهة الشاوية ورديغة اللي حاليا جزء كبير منها محسوب على جهة الدار البيضاء السطات. الطريقة والأسلوب اللي تيستخدموا هاد النوع د النصابة خوتي ذكية بزاف، بحيث تيدعيو أنهم خدام معهم الجن وتيخبرهم على الأماكن اللي تيتواجد فيها الكنز طبعا اللي مدفون منذ قرون من طرف الملوك والناس اللي لاباس عليهم، حيت في داك الوقت ما كانوش الأبناك اللي تيخزن فيها الناس الفلوس ديالهم والذهب ديالهم. هاد النصابة تيدعيو أنهم من خلال بعض العمليات الحسابية تيقدروا يعرفوا الأماكن اللي تيتواجد فيها الكنز. طبعا ماشي العمليات الحسابية اللي تنعرفوا في الرياضيات كعملية زائد وناقص وعملية الضرب والقسمة وحساب التكامل والتفاضل والحساب المثلثي والحل ديال المعادلات الرياضية، بل هاد الحساب اللي تيديروا تيتسمى بضريب الخط ولا التعزام، يعني باستعمال بعض الرموز ولغة الجن والبخور. المهم اخوتي، هاد صحاب الكنز بعد ما تيقادوا الخطة ديالهم مزيان وبإتقان تيتعرفوا على شي شخص مناسب ليهم وتيقولوا ليه راه كاين واحد الكنز في الاسم ديالك وهذا راه رزقك، وحنا بغينا نتعاونوا معاك وحتى انت تتعاون معنا، وهاد الخزينة راه فيها الخير ليك ولينا، ويعني هاد الخزينة راه فيها واحد الكنز اللي كتير اللي يعني غيغني الغني والفقير، وحنا بغينا غير نساعدوك، حنا راه مالينا والو، راه انت هو مول الشي. وهنا تتبدا عملية النصب اللي الضحايا ديالها كتار بزاف، بحيث كاين اللي نصبوا عليه في 100 مليون وحتى ل 200 مليون. في علبة الوصف غنخلي لكم بعض الضحايا كيحكيو القصة ديالهم كيفاش وشحال المبالغ اللي داو ليهم. فاذا اخوتي هنا غنطرحوا واحد السؤال، بغينا نعرفوا زعما كيفاش حتى جات هاد عملية النصب. هاد النصابة تيعرفوا يختاروا الضحية مزيان، بحيث غالبا هاد الضحية تيكون شي راجل اللي ما قاريش وعنده ديك الثقافة الشعبية ديال ان راه كاينين شي ناس اللي تيجبدوا الكنز باستعمال الجن. الضحية اللي تيختاروا اخوتي تيكون واحد الراجل لاباس عليه، عنده الفلوس بزاف وتيطمعوه بالكنز. وكيف كتعرفوا اخوتي، الانسان بالطبيعة ديالو ما عندوش القناعة وطماع، اللي عنده دار باغي جوج واللي عنده جوج باغي ثلاثة. فاذا مني تيتعرفوا على هذا الراجل مزيان غالبا تيصليو معاه في مسجد واحد وتيصليو كاملين بهم، زعما راه هما رجال دين، وهما في الحقيقة تيطبقوا غير واحد المثل ولا واحد المقولة شهيرة كتقول يتنكر الذئب بزي خروف لبلوغ غايته. فاذا اخوتي مني تيعرفوا الضحية مزيان وتيتعرفوا عليه تيبداو يقولوا ليه هاد الخزينة راه كبيرة بزاف وفيها الخير ليك ولينا، وحنا بغينا غير نساعدوك باش وبغيناك تساعدنا باش نكشفوا الاسرار في الانوار، وراه مالين الحال قالوا لنا باللي ما نعرفوا المكان ديال الخزينة حتى نديروا الحسابات ديالنا وسط الدار عندك، وغادي نديروا البخور وغادي نعرفوا الخزينة فين كاينه، وراه انت اللي غادي تجبدها بيدك، حيت هاد الشيء اللي خرجينا في الحسابات اللي درنا ديجا درنا. هنا الراجل تيطمع وتيشوف راسو ما خاسر والو وكل شيء من الجنة والناس. بعد ما الراجل تيطمع وتيدخلهم للدار عنده صافي تيبداو يقولوا ليه شوف هاد الشيء اللي قلنا لك وديجا قلنا لك خاصو يبقى بيناتنا، حيت لا قلتيها لشي حد راه هاد الكنز غادي يطير ويمشي لواحد المكان اخر، ومالي الحال غادي غير يحرمونا من هاد الكنز الكبير. وكيف كتعرف راه الرسول صلى الله عليه وسلم وصانا على اساس باش نقضيو الحوائج ديالنا يعني بالكثمان وما نقولوها لتا شي حد، ويعني باش تقضى الحاجه. صافي الضحيه تيقبل على الشروط حيت تيطمعوه بزاف بزاف، وهنا تيبداو يديروا ديك العمليه ديال الحسابات ديالهم والطقوس ديالهم باش يعرفوا المكان ديال الكنز. وفي واحد اللحظه فجاه تيقولوا لي صافي عرفنا المكان ديال الكنز والخزينه، عرفنا المكان ديالها، راه طلع علينا من خلال هاد الحسابات. غدا ان شاء الله من ورا صلاه الفجر ان شاء الله غنمشيو نصليو كاملين بينا، ومن ورا الصلاه غادي نمشيو وغادي نعرفوا الخزينه وغادي نجبدوها. المهم من ورا صلاه الفجر تيبداو يحفروا في المكان المعلوم
وتيبداو يديروا في واحد الطقوس على المكان، وفجأة حتى تيجبدوا واحد 3 ولا 4 الصنادق كبار اللي مسدودين، وغير واحد في هذوك الصنادق اللي تيكون محلول. تيجبدوا منه الذهب وداك الشيء اللي فيه، وتيقولوا للضحيه راه ما عندناش الحق نجبدوا ونفتحوا الصنادق الاخرين ونجبدوا داك الشيء اللي فيهم، حيت خاصنا نديهم للدار عندك، نديهم لنفس المكان اللي درنا فيه الحسابات ديالنا، وغادي نديروا البخور عليهم، وتما عاد موالين الحال غادي نعطيونا الحق باش نفتحوا هذوك الصنادق. وقت اللي تيكونوا حملوا في الصنادق للسيارة، حتى تيجي واحد 3 ولا 4 الأشخاص تيدعيو أنهم من رجال الأمن، ولا كانوا في شي بادية تيدعيو راسهم زعما واحد فيهم راه مقدم والثاني راه قايد، ولا كان شي واحد ثالث معاهم زعما راه من رجال القوات المساعدة، وتيقولوا لهم اجي شنو تديروا هنا، علاش حفرتوا هاد الحفرة، راه ما عندكمش الحق ديروا هاد الشيء، راه هاد الشيء الناس اللي متخصصين فيه هما لجنة الآثار التاريخية، وتيبقاو داوين عليهم بهذاك الشيء ديال القانون. وهنا صحاب الكنز تيتفاهموا مع رجال الأمن أنهم غيعطيهم واحد 2 ولا 3 المليون السنتيم، هذيك 3 المليون ولا 4 المليون اللي غادي ياخدوا على أساس زعما باللي راه ما شافوا والو، وغيخليو ليهم الصنادق وغيديروا راسهم زعما ما شافوا حتى شي حاجة، حيت رجال ديال الكنز تيقنعوا رجال ديال الأمن قدام الضحية باللي هادوك الصنادق الا تم القبض عليهم كاملين، هادوك الصنادق راه حتى شي واحد ما غادي يستافد من داك الكنز اللي فيهم، حيت مازال ما تمت العمليه ديال انهم غادي يفتحوهم، مازال خصهم يديهم للدار ويعني ويبخروهم يديروا عليهم داك الطقوس. هنايا رجال الامن تيقبلوا وصافي، تيقولوا لهم صافي حنا غادي تعطيونا غير هذوك 3 المليون ولا 4 وغادي نمشيو فحالنا، وانتم دبروا راسكم مع هذا الشيء. رجال الكنز تيقولوا للضحيه على اساس باش يتكلف بالمبلغ، حيت زعما مني غادي يكملوا العمليه ديال الفتح ديال الصناديق غادي يعطيو النصيب ديالهم من هادوك 3 المليون ولا 2. الضحيه تيتكلف بالمبلغ، وتتكون هذه هي الموجه الاولى من عمليه النصب، حيت ما كاين لا رجال الامن لا والو، هادو غير نصابه كاملين، وهذا غير جزء من السيناريو، لكن الموجه القادمه ستكون اكثر شده. هنا تيقولوا للضحيه راه كاين مشكل في الصنادق اللي بقاو، هذوك الصنادق الكبار اللي مسدودين. طبعا بعد ما تيديهم للدار وتيقراو عليهم يعني داك الشيء اللي داك الهضره ديالهم، وتيمارسوا عليهم داك الطقوس، وتتم العمليه ديال الحساب اللي تيديروا البخور وداك الشيء، تيقولوا لي راه كاين مشكل، كاين مشكل، وهذا المشكل هو خاصنا البخور، خاصنا واحد البخور اللي غالي بزاف. هاد البخور اللي تندولك عليها الحاج راه غالي بزاف لا بغيتي نفتحوا الصنادق، هاد البخور راه تيدير 90 مليون، راه كيتباع في مراكش، راه حيت كيجي من السعوديه وتيتباع بالسر، حيت الدور حيت معروف الدور ديالو عارفين تيجبدوا به الخزائن الكبار، داكشي علاش تيتباع غالي، وهذا راه غير قانوني، وحنا كنعرفوا الناس اللي غادي نجيبوهم من عندهم، ولكن حنا راه غنعطيو 30 مليون وغتبقى خاصه 60 مليون، خاصك تكملها لينا انت، ولا بغيتي تمشي معنا باش نبيعوا الذهب من بعد، وهذا الشيء راه كله رباح، وراه هذا الشيء فيه خير كتير، راه غادي ناخذوا هذا الصندوق الصغير اللي لقينا فيه الذهب، غادي ناخذوا نبيعوا هذاك الذهب حتى هو نعاونوا به على اساس باش نجيبوا البخور. صافي تيبقاو داوين عليها خوتي بحال هاد الهضره هادي، والراجل تيطمع بزاف، ونايا كيكون صافي هو تخدع بزاف، حيت مشى براسو هو اللي جبدو الصناديق وشاف هذاك الشيء بعينيه، صافي كيتهيق 100% وتيطمع وتيعطيهم هذيك 60 مليون اللي خاصهم. هنا خوتي هنا بزاف ديال الضحايا، كاين اللي عطى 90 مليون، كاين اللي عطى 100 مليون، بزاف ديال الناس كل مره كيقول لهم خاصها هذه خاصها هذه، بعد ما الراجل تيعطيهم هذيك 60 مليون ولا هذاك المبلغ اللي قالوا ليه، صافي تيهزوا الذهب ديالهم اللي كانوا دايرين في الصندوق الاول، هذاك الصندوق الصغير، وتيخليو ليه الصنادق الكبار، تيخليو ليه دوك الصنادق الكبار اللي عامرين غير بالنحاس، ويعني الحجر والسناسل ديال النحاس وديال الحديد، حيت هذوك الصنادق هاد النصابه راه هما اللي كانوا دافنينهم شحال هادي على مده مثلا واحد 6 شهور ولا 5 شهور، هما تيدرسوا في الخطه ديالهم، تيدفنوهم وتيخليهم مثلا كيدفنوا واحد بزاف ديال المنطقات، في 5 المنطقات ولا 4، وتيبقاو يقلبوا على الضحيه حتى تيلقاوه وتيمشيو لهذيك البلاصه المعلومه، وتيتم عمليه النصب. من تينصبوا على السيد تيهزوا الذهب ديالهم، تيطفيو التليفونات ديالهم وتيمشيو. الضحيه على واحد المده
حيت مني ما كيبقاوش يجاوبوا في التليفونات ديالهم، عاد كيتم الكشف ديال الامر ديالهم، وتعرف راه بلي راه غير نصبوا عليه وراه ما كاين حتى شي حاجه. وتيمشي عند الشرطه وتيتم فتح ديال هذوك الصنادق الكبار، وتيلقاوهم عامرين غير بالحجر والسناسل ديال النحاس وديال الحديد، ويعني داكشي غير متقلين صنادق هكاك. الضحايا خوتي ديال هاد عملية النصب كتار بزاف، وكاين فيهم اللي تيبيع الدار ديالو وتيعطيه حتى 100 مليون 150 مليون 200 مليون، وتيبيع المنزل ديالو اللي تيسكن فيه وتيعطي لهم فلوس، بحيث الزوجه ديالو ولا الابناء ديالو ملي تيسولوه كيقول لي علاش بعتي هادي، خصو هو ما خصوش يقول لهم، ما كيبغيش يقول لهم على اساس حيت في الاول هذوك النصابه قالوا ليه خاص هاد الشيء يبقى سر بيناتنا. هنا الضحيه ما كيقدرش يقول للابناء ديالو ولا الزوجه ديالو، حيت في الاعتقاد ديالو الا مشى قالها لشي حد هذيك العمليه ما غاداش تتم بنجاح. بهذه الطريقه خوتي تيتم النصب على الناس وتيبيعوا لهم الوهم مقابل المال. ولهذا حنا كاملين بينا خاصنا نبارطاجيو هذا الفيديو باش نستافدوا حنا كاملين بينا، وغادي تكون ساهمتي في واحد العمل اللي هو انساني. وتنضرب لكم موعد في الجزء الرابع اللي غادي نتكلموا فيه على طريقه النصب جديده.